كاملين 4 في السنه. والله ما غدوزي، راه الا دوزتي غتخسري معايا. البارح دوزت اكفس ليله. صبح. السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ احوالكم طيبه؟ كل شيء بخير وعلى خير، الحمد لله. البنات، البارح مشينا للبحر. منين مشينا للبحر، منين رجعنا كنلقاو واحد الكارثة حدا الدار، كرتونة فيها ربعه المشاش وداك التوابع ديالهم. ما فهمتش انا هذيك المشه بحالاش ولدات مشاشها، عرفتي؟ راه ما تبلوكينا. الله يجازي اختي بالسيف، عرفتي شنو هي؟ اكثر من ساعة المكانة باش نفك لهم التوابع. يعني تصوروا ربعه المشاش مشدودين في بعضياتهم بحال هكا. راه مازال غنوريكم في واحد الفيديو، غادي نحط لكم باش تشوفوا بحالاش كانوا. ما نعرف بحالاش هذوك المشاش واش تولدوا هكاك، الله اعلم. شوية كيقولوا لينا امهم ماتت. الله اكبر، فين غادي نرضعوها؟ فين ربعه المشاش كيفاش غترضعيهم؟ يلاه الزيادة غيتكرفصوا. انا عندي مش، اختي عندها مش، اختي اخرى عندها مشه، يعني غادي نوحلو، غادي ما عرفناش غنديرو. صافي شوية هما الدراري كيقولوا لنا ها هي امها، ها هي امها. ولله الحمد كاينه امها، ولكن امهم كنظن اول ولده ليها، غالبا 90% اول ولده ليها، لان الام مصدومه، ولادها ما عارفه لهم والو. وكنظن استغفر الله العظيم والله تعالى اعلم، هاد المشه ديال الدار غار حملت ليهم وولدات وشافوا الولاد في ديك الحالة بحال هكاك وهزوهم وحطوهم في الجرده حدانا، لان دوك المشاش محطوطين في الكرتون والام محشيه تحت الشجر. جاب الله الدراري، حنا مشينا كنقلبوا على شكون اللي غيرضع الولاد، ومشات الام، مشاو الدراري قالوا لنا هي الام ديالها هربات لينا ونفرتهم. صافي ما بقاش بغات الولاد، بقينا تابعينها تابعينها، ما عرفتش بحال شداتها اختي عطاتها الماكلة، المهم جابتها لنا. عرفتي راه قمشتها كامل من ايديها من هنا، مخلوعه المشه ياك. صافي طلعناها للدروج، تصاحبنا معاها، عطيناها الماكلة، حسسناها بالامان. صافي حاليا مطلعينها للدروج، مطلعينها للسطاح، ولكن الحرارة حطيناها في الدروج باش تبرد. راه مازال نوريها لكم باش تبرد مسكينه. درناها في كريطينه، فرشنا لها غير الطرف ديال الثوب ديال الملحفه باش، لان كاينه الحرارة، وحطينا هي ولادها. مازال ما عرفناش غنديروا لهم صراحة. على الاقل غنخلوهم مده ديال شهر شهرين عندنا من هنا لقدام يفتح الله، لان غالبا غير غيولوا ياكلوا شوية ولا شي، يا غنحطهم في التبني يا غادي يمشوا مع ماماهم حتى ما يفتح الله. المهم حاليا هكا. البارح دوزت اكفس ليلة سبحان الله، انا وزوجي خواتي ولادي الزنقة كلشي كتشوف فينا واحد الشوهه، ولكن اجر فيهم الخير الاجر ولله الحمد. المهم البنات، حنا دابا غادي نمشي عند الوالد نجبع عليه، نقعدوا معاه واحد شوي، وديك الساعة غادي نمشي اتقداو، نشوف الا فيها شي حاجة نتقداو بحال هكا ان شاء الله باذن الله. وخليكم معايا بعدا نوريكم ديك المشه ووليداتها. الا عاد شي واحد هنا في العيون قاعد يتكلف بها وما عندوش المشاش ماشي مشكل، نعاونوه في مصاريفها وكل شيء، sinon ما كاينش ما مديرونجياناش هي صراحة والله. غير زين شي واحد يكون باغي يربيها لانها باينة ديال الدار، ولكن هي معاها 4 الاولاد. وصافي خليكم معايا البنات. معاهم كاملين 4 في السرة واحدة. اذا قيصرية. ويلي على قيصر تلواو مع بعضياتهم. قيصرية مسالين مغاربة ديال هذه شنو هي هذه؟ كانوا خديجة ما يمكنش يتلوا، كيتزاد واحد بواحد، ما كيتزادوش بربعه في دقه واحدة. بصح كيتزاد واحد وكيتزاد ساعة على ساعة بيناتهم باش كيتزادوا ربعه. زعما هذا شي واحد مربي مشى ولدات له، ولدات له لا، ولكن ولداتهم ربعه. هذا لا العملية مرة هنا مرة. واه كيفاش مشدودين في بعض؟ اسيا ما تجريش. ما جراش، عنده واحد العقدة في ما تجريش. تكرفسوا بزاف والجوع. اختي خاصنا ضروري مرضعه. نسول كاين هذيك العزيه كترضع. العزيه ديال البارح واعرة غوله. فين هما ولادها؟ ولا هذا واحد العزي واحد واحد عزي وكبير. فين هما حشيهم؟ وكتضربهم. جاو البارح في الليل وجات المراة جبات عليه وتبعها، يعني مربيتو ديك المشه. غنسول انا دابا داك واش كاين شي مشه تما في الكراج ولا بلاتي واحد. شفتوها البنات؟ شفتو عندها ولدها شكون؟ عندها واحد، جوج، ها هو هذا، ثلاثة، أربعة. ها هي ماماهم كتبقى مخرجة لسانها مسكينة، خوافة كتخاف. شفتو درت ليها الرملة هنا، درنا ليها ماك هنا. كتاكل غير كروكيط وبواطات الدجاج ما بغاتوش. ملي ما كتقدرش تنوض كنبقاو نديرو ليها الماء في هادي. شفتو بحالاش عيانه مسكينه. ها بس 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 بس. بعدا هنايا راه بارد على السطاح ديال اسراء. فين ماشية اسراء؟ شنو تقداي؟ وهذا مسكين طاح في الدروج واحد الطيحه. تمثيل الجريمة. دوخته اسراء بجمالها. يلا مشوا، يلا حط الكره، يلا بسم الله. سيروا جيبوا كروسه. راس بكتك اسراء. شوفوا شنو كاين هنايا، كاتبين باللي ممنوع التصوير، ما عرفتش حتى ندخل ونشوف. يلا زوينة هذه. شحال؟ ديال القدام بلا مشاش، ديال المشاش هذا. لا خدي وحده. كترفدي وحده ياك؟ بدك كرتونة؟ لا وريتك. اختار انت، اختار اللون. شوفي كاين هذا الكبار، كاين هذا الصغار، كاين هذا الصغار. والله هذا هاد. يلا دوري المرة الأخرى. اسراء اش ربحنا؟ ربحنا المواعن، ربحنا نفس cadeau. من راه cadeau هذاك، اش بغيتو؟ الماعن. ها هي التقضيه. هذه هي. صحابني كتصور، عقبلوا على التصوير البنات، كتصورني عاودني. كنجمع السلعة اللي شديت كامل. ماما ممكن ناخذ عصافير؟ عصير. عصافير ولا طش؟ تنفتحو. نشارك معكم هاد السلعة كاملة. توقعوا عطي واكلين وحده قداش، عطيني انا صغير. هذا الفيديو راه ما غدوزيه، والله ما غدوزيه، راه الا دوزتي غتخسري معايا. انا نقول لك ها باش تكون فاهم، نقول لك ها شتا مرة ناس. ياك يا بابا ياك. ماما هكا نزيدك. واحد normalement ديالنا وواحد ديالكم، ماشي كل وحده شدات وحده وكتذوق فينا. بابا هاك. ماما حبيبي اهو بارك عليك. مالحة. ايوه ما بدي الحاف. تنزل لك هذا انتو الحاف. عند نزهه، انتو على مش اسمه طريقنا ولا ما كايناش، المهم في طريقنا. بنات ها هي مسكينه المشيشه، شوفوا حالتها، شوفوا مسكينه، الله يشافيها. البنات مهم يلا دخلنا للدار، جينا من اتقدى ومشينا عند اخت زوجي، مشينا عندها جبينا عليها. غنشارك معكم شنو تقديت. جبنا هاد flan هادو، جبناهم للدراري. جبت هذا ريحته زوينة. شريت لهم باكية من هذا، راه باكية فيها قيله 18 واحد. جبت لهم السكر، هاد جبت لهم، شريت هاد السكر حبوب رقيق، هذا هو اللي قلت لك ديك النهار على حسب القيمة عرفتي. جبت هذا ديال الكوزينة، جبت هذا ديال الطواليت حاشاكم، جبت لويزا، شديت هاد الزبدة هادي اول مرة صراحة نشريها، شديت الخمارات، شديت crème pâtissière ديال الشوكولا تنجربو في شي كيكة، شديت هذا ديال الساندويش نسيت اسمه، فرماج كيبغوا الدراري بزاف. انا شدت ليا الشامبينيون كيحمقني انا الشامبينيون، confiture، شديت هاد ال flan هادو. انا كيجيني سبحان الله اتقدى وكيجيني الاثمنه ديالو في المتناول. شديت شامبان وهذا كيتشوب، شديت هذا المعطر ديال والله ما عرفت ديال العود عنبر، ديال عنبر العود. قبضت لهم دانون، هذا وهذا، هذا وهذا، حتى كيبغوا السقاط. شديت هاد les pâtes، هادي هي اللي كناكلو اكثر شي في les pâtes، كنديرها مع الصوص بيضاء. جبت كاع الصوص بيضاء نسيناها، والله لا نسيناها. شديت هذا كسكسو، هذا للدراري على حساب كيبغوا يفطروا به مع الحليب. شديت هذا، شفت هادشي كاع تعجل ليا هنايا. شديت crème pâtissière، شديت نشا مايزينا، شديت ليهم البشنه كيبغوها بزاف. شديت لهم هاد الحلوة هادي ديال الكراميل، شامبان ليا انا. شديت هادو الجغوليه داخل بالثقل، شديت شي 5 منهم واقيلا. وشديت كسكسو واحد الثاني، هذاك واقيلا سميده رقيقه، وهذا كسكس سميد الصلب. الفرق بيناتهم؟ هذه السميده كنديروا بها الحشو. لا ماشي حاشة. هادو هما ال flan اللي قلت لكم. شديت نسكافي، هذا عندي غير كنحس بهم كيقربوا يسالو كنشدو. شديت الصوجه صافي الفا، شديت دقيق ال force، عطيني، شديت دقيق ال force وفينو، لا فينو هذا، شديت الفينو، جافيل وفاليه. شنو ثاني؟ صافي. شديت هذا، زوين هذا زوين، فيه واحد الحبيبات كيقشروا الجلد. شديت الخل، انا هادو واقيلا وريتهم ما عقلتش. شديت لهم هاد les pâtes ديال الشوكولا صافي. وكانوا دايرين واحد الربحه، الا فتي واحد الثمن 300 درهم ربحت كيسان ديال اتاي. ها هما قدام هاد، وربحت هادي. صافي هادشي اللي شديتها البنات اليوم، حتى الفيديو جديد ان شاء الله. هاك شوفوا شنو ربحنا.